السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكبيدات ديالي، المتتبعين والمتتبعات الوفيين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو بتمام الصحة والعافية. اليوم كما كتشوفوا نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله يتنزل في قناتي، وهي اللي هي قناتكم قبل ما تكون قناتي. اليوم الكبيدات ما ديوش عليا، اختكم مريضه البنات. قبل ما ندوزو la vidéo ديالنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم الكبيدات ديالي بغيت نشارك معكم طريقتي في المسمن، وكيجي البنات ناجح 100% وتيجي غزال البنات. المهم هنا البنات درت الفينو، نص كيلو تاع الفينو ونص كيلو تاع الفورصه البنات، الرطب ديال الكاطو، طحينه الكاطو البنات. درت شوية الخميره ودرت مليحة ودرت معلقه تاع نص المعلقة صغيرة سنيده ولا العسل باش لحقاش كيعطيه اللون وصافي. هنا البنات وهي راني عاجنه العجينة البيتزا، دوك اللي جوج كويرات راني عجنتهم عجينه البيتزا وخليتها كتطلق ترتاح. هنا دزت البنات درت الفينو ودرت معاه خمارة حمراء وشوية ال vanille وبسبستهم البنات بالزيت، وغنخليهم يطلقوا مع بعضياتهم حتى نبغي نورق العجين ديالي المسمن او الرغيفات ان شاء الله، وغادي نلقاه موجود البنات. الصراحة كيجي غزال، ما نقولش لكم عليه، تيجي غزال غزال ما نقولش لكم. هنا البنات بغيت نشارك معكم ان شاء الله هذا النهار شنو غادي ندير فيه. العجينة هي كتعجن البنات، الصراحة ما نقول لكمش هاد العجانه وحق الله، يعني ما ندمش اللي خديتها، والله ما ندمت عليها، عرفتو غزاله غزاله، نفعاتني يا البنات، نفعتني نفع نتاع المعقول ما نكذبش عليكم. ما بقيتش كنت العجينة يا ربي تسمح لي كنعكز عليها. هذه راه الصوبه نتاع صوفيا كتدرتها كتسلق باش غادي نطحنها ليها. وهنا هنايا البنات الروينه. المهم البنات بديت معكم la vidéo من الصباح مع شي 11:30 ديال الصباح، هذه ما خداماش لحد، ونضرت المسمن. مروه اختي كتغسل حدايا المواعن ومالك تتجمع، وانا درت المسمن. هنا مالك راه جمعات هنايا بيت النعاس، عرفتي على روينه كانت فيه ما نقولش لكم البنات، واحد روينه كانت فيه ديال الحوايج وداكشي ما نقولش لكم. هنا البنات هاد السداري راه شايط ليا في الفراش وكنحطو تمايا، كنحطو هنا في بيت النعاس حطيته. هنا الجينا بعد ما تعجنات وارتاحت شوية، قطعتها بزوجي وخليتها، درت شكلتها كويرات نتوما الحجم اللي بغيتو، وغنخليها عاود ترتاح البنات، وندوز ان شاء الله باش نبدا نورق هاد العجينة البيتزا. راني طلقتها البنات، طلقتها غادي ندوز نديرها في الفران باش طيب. راه اصلا البنات déjà عندي الفران شاعل، دايرة فيه واحد كيكة ان شاء الله حتى هي، قلت تحيد عليا الشغل في الصباح احسن باش ديك روينه المواعن وكلشي تحيد البنات. وهذاك الحامض البنات غادي هانتوما غادي تشوفون شنو غادي ندير به. هنا كنت كنهضر معكم البنات، ولكن اسلام المشاغب ما خلانيش في الفيديو حق الله. واحد في واحد البساله، لا اله الا محمد رسول الله، مشاغب بزاف تبارك الله ما شاء الله بسلامته والله. الله يحفظ لي وليداتي وليدات المسلمين وليداتكم يا ربي. نخليه يرتاح وندوز البنات معكم. ها انتم هكيك اللي قلت لكم راني déjà مشعله الفران عليها، مازال تزيد شوية دابا شعلت عليها من الفوق. وداك الحامضه البنات راه تنديرو انا مركز، كنحك القشرة ديالو البيضة، القشرة عفوا القشرة الصفراء، وتنعصر الحامض هذاك، وكنعصر الماء ديال الحامض هكا، وتنكبو على داك القشور نتاع الحامض، وتندير معاه كمية من السكر نتوما. المهم انا درت فيها هكا شي كاس ونص ديال السكر، هذاك البنات كيلو ونص ديال الحامض جابو راجلي، كيلو ونص ديال الحامض. هنا صويبات صوفيا راه طابت وطفيت عليها. هنا غادي نحك هاد الكمية كاملة اللي عندي الحامض، هي القشرة الصفراء ديالته، وغادي ندوز عاود باش نرجع باش نعصر ونكب داك الماء على ديك القشرة، ونكب عليهم الكمية كما قلت لكم تاع سنيده. انا كيلو ونص كبيت فيه كاس ونص ديال سنيده، وانتم على حسب الذوق ديالكم. واصلا ملي كتبغيو طحنوها ضروري ما كتزيدوا فيها البنات السكر. صافي البنات، وكنخليه يبات ليلة كاملة في الثلاجة، ليلة كاملة في الثلاجة. من بعد كنفرقوا كويسات، كاس ديال العنبه في ميكه ولا في شي اناء عندكم هكا حجم صغير باش ما يشدكمش l'espace في الثلاجة. وهذا ما كان. ملي كنجبدوه نبغيو هكا نستعملوه للعصير، كنجبدوه هكايا داك الكويس كنديرو فيها البنات في يطر نتاع الماء مع البنان وشوية تفاح، عرفتو ولا fraise، كيجي واعر ما نقولش لكم البنات، كيجي خطير والله الا كيجي خطير. وهنايا البنات المسمن راني داز بديت كنورق ونسيت البنات الصبيح والله نسيتو، عاد باش قلت لمالك اسكت يا اسلام. شوفوا اش داير الشغب. قال لك الشغب يا اختي، الشغب قال لك كيخلع دابا، قال لك كيخلع دابا البنات. سمعوا، حيت انا كنت كنخلعو، طلعت الفوق باش ندير المونتاج باش ما يبرزطنيش، ورغم ذلك تبعني يا البنات. ها نتوما على بساله، الله يهدي وليدات المسلمين. هنا راه تقريبا قربت نكمل الكمية بالتوراق وصافي. صافي على هذا الشكل هذا. ورغيف طرا تبارك الله ما شاء الله، كلشي كيعرف تبارك الله يورق. انا شاركت معكم الطريقة ديالي البنات وصافي. صراحة جا واعر البنات، درت كمية كبيرة باش البنات ما بقاش كوني بقرص قرص قرص، درت كمية كبيرة وبقى جبت وسخن هكايا في الفطور وصافي. بحكم البنات مع خدامه ديال الدار، كنتي مرة كتلقاي الحريره، كتلقاي مسمن، كتلقاي كيجمع لك في خطره، يعني صراحة تضغط والله. اللهم قلت العجين، عجنت العجينات البيتزا، عجنت المسمن، عجنت البطبوط، المهم كلشي درتو هنايا باش كنمشي السيمانة ديالي كل مرة وكيفاش كنمشي بها حتى كنوصل عاود للسبت والحد ال week-end. صافي البنات. ودزت هنايا شوفوا تبارك الله هاد شوية البنات راه كانت عندي شحال هادي ما كنستعملهاش، ودابا جبدتها عرفتو نفعاتني في الملوي. دابا راه عاش نقول ما نقولش لكم، عرفتو خفان زربان وما تدوش على اختكم. عرفتو راه الترويحه اختي قتلاتني، وصلني هاد الريح هذا والله الا قبض ليا البنات ما نقولش لكم. والله واش شربت الدواء وهكاك مازال. الله يشافيني، ادعوا معايا البنات بالشفاء، والله يشافي جميع الامة الاسلامية يا ربي. اللي مريض الله يشافيه، واللي ميتين الله يرحمه ويوسع عليهم، ويرحم الاب ديالي ويجعل مثواه الجنة يا ربي، ويتبعنا بهم مسلمين يا ربي. واللي في بالو شي حاجة اللهم تعالى ربي يحققها له. صافي البنات هذا صافي. دابا غادي درت ليه السكر داكشي، غادي دابا نضيفو في شي جبانه او طاسه بالغطايه ديالها، ونضيفو في الثلاجة حتى الغدا ان شاء الله، عاد باش نقسمو بالكيسان ونحطو. شوفوا تبارك الله ما شاء الله الملوي كيف جا غزال البنات، جا غزال غزال. عرفتوا البنات مع غادي نخرج بغيت نطلع للخبازه، كنزرب درت هنايا المقله في البوطه ودايره الشوايه باش نزربها البنات. شوف هنا بغيت نوريكم لحقاش كيتنفخ. عرفتوا البنات غزال غزال جا، وحق الله الا جا غزال. شوفوا تبارك الله ما مدقص ما معجن ما والو. شوفوا تبارك الله مرق. صافي البنات هادشي اللي كاين. كنشارك معكم الطبيله ديالي المتواضعة، الطبيله ديال ولاد الشعب، طبيله الفطور. كنتمنى ان شاء الله يا ربي تقبلوا على اختكم، وما تنساونيش من les likes وال partage. الله يجازيكم بخير وعافاكم كما كنقول لكم في la vidéo ديالي كاملين. الله يسهل عليكم ويجازيكم بخير ويرجع لكم يا ربي في ميزان حسناتكم. خليو لي la vidéo يدوز، الله يسهل عليكم. ما بقاليش بزاف السوايع باش نكملهم، الله يسهل عليكم. خليو la vidéo يدوز، واخا نكون هضرتي ما تتعجبكمش او كضركم في راسكم، او كاين اللي ما كيبغيش هذا يحط la vidéo ونقص من الصوت ويخليوه يدوز. الله يسهل عليكم، عافاكم عافاكم، كنطلبكم كنطلبكم عافاكم. بغيت البنات نجمع شوية السوايع في هاد رمضان تكون شوية المشاهدة، وبغيت البنات حكم كوني كنطيبوا شهيوات كنوقفوا في الكوزينة، قلت علاش ما نصورش فيديوهات مع خوتي وخواتاتي ونحطهم وعلى ربي يطلعوا لي المشاهدة ان شاء الله. هنا البنات راه صايبت الطويجين وداك الشيء اللي قلتو باش هي نجي صافي، حيت راكم عارفين الخبازه ومدينة كيتعطل الانسان. شوفوا هنا راه دزت مسحت حتى الفريكو ستفت داك الشيء مع كان الفريكو راه كان غادي طرطق يا البنات بحال باش تنفس شوية. راه جبت كلشي حطيته فوق الطبلة ومسحت الفريكو مزيان، عاد باش دابا ندوز نرجع حاجة بحاجة نرجعها. وهنا البنات الحريره اللي جات غزاله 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 يا البنات، ومدوره ما مدوراش بحس ديال الطحين ما فيهاش البنات، مدورة بطاطا. دابا نوريكم الطريقة ان شاء الله باذن الله يا ربي، نشاركها معكم ان شاء الله يا ربي. كيجيو غزاله الحريره وكتجي خفيفة وما تضركم لا في المعدة ما تجيكم ثقيلة لا والو، واعرة. هادو البطيبطات البنات هما عجنتهم بالفينو والفورز، جاو غزالين. العصير بالحامض بالليمون، عفوا هذاك بالليمون البنات، وهذا بالليمون والفريز. اييه البنات هنا les cigares البنات او بريوات راهم مشكلين، كاينه اللي بالدجاج، كاينه حلوين وكاينه مالحين، كاينه اللي ب sauce béchamel وبطاطا، وديك الساعة ب sauce béchamel وبطاطا، والاخرين كاينه بالحوت والمالحين وحلوين. الحريره والمليوه والطويجن ها هو البنات بالقوق وجليبينه وبطيطه وبريوات. خلاص راه كنت شاركتهم معاكم، هو هادشي اللي كاين كبيدات ديالي. كنتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم la vidéo، والشراميله ديال البطاطا وزعلوكه وتكتوكه وهادشي اللي كاين. وكنتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم هاد la vidéo وتقبلوا على اختكم. وضروري من كويس ديال اتي، ما نكذبش عليكم، ضروري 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 ما يمكنش نحط بلا ما نحط اتي، عرفتوا ما نقولش لكم شلاضه. المهم طبلت ولاد الشعب وطبلتي المتواضعة، كنتمنى ان شاء الله يا ربي تعجبكم وتقبلوا عليا، وان شاء الله.